السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا من جديد على قناتي وقناتكم شهوات أم عثمان. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو في أحسن الأحوال يا ربي. اليوم إن شاء الله غنقدم لكم هذا الكيك بالليمون الحامض اللي تتكون غزالة بزاف في المذاق ديالها وفي الشكل ديالها، كتكون راقية. كيكة اقتصادية وبطريقة جديدة وبمقادير كتكون اقتصادية في المتناول ديال الجميع. نتمنى تجربوها وتعجبكم، وإلا كنتو كتزوروا القناة لأول مرة تفعلوا الاشتراك وتفعلوا الجرس باش توصلوا بكل جديد إن شاء الله. ونبداو بسم الله على بركة الله. عندي هنايا في أول مرحلة كناخد ليمونة حامضة ولا حامضة. عندي هنايا حامضة متوسطة ولا الوزن ديالها عبرتها، الوزن ديالها 150 غرام. خديتها درتها في كاسرونه، درت عليها الماء، غنديرها تسلق لمده ديال 5 ديال الدقائق. من بعد كنبدل ليها الماء، كنخليها حتى كطيب مزيان. وهنايا في المقادير عندي 4 ديال البيضات يكونوا بدرجه ديال الحراره ديال المطبخ، وعندي كاس ونص ديال السكر سنيده، غير هنايا حطيت غير كاس. عندي كاس الى ربع ديال الزيت، الدقيق على حسب الخليط، ما غاديش نضيف هذه الكميه اللي كتشوفوا. وعندي هنايا قشور ديال الحامضه، وعندي 2 خمارات ديال الحلوى ولا خميره كيماويه. هنايا الحامضه ملي كتسلق ملي كطيب كتكون بهذا، كتكون هكا، كتكون طايبه مزيان كيف ما كتشوفوا. خليتها حتى كتدفى باش ما نحرقوش يدينا. من بعد كنقطعها وغنقي منها دوك البذور، ديك الزريعه اللي كتكون لداخل ديالها ضروري ما نحيدها كامله حيت كتكون مره. داكشي علاش خصنا نحيدوها باش ما تمررش لينا الكيك ديالنا، وكيكون زوين في المذاق ديالو. غنقطعها قطع صغيره، وفي نفس الوقت كنحيد اي بذور ولا اي زريعه كتبان لينا خصنا نحيدوها. راه واخا كنديروا هاد الحامضه كامله بالقشور ديالها، الكيك ديالنا كيكون رائع بزاف في المذاق ديالو، ما كيكونش ما والو، كيكون زوين في المذاق ديالو. من بعد كناخد هذيك الحامضه اللي ديجا قطعتها، كنديرها في الكاس ديال المولينكس، وغنضيف عليها الباقي ديال المقادير. كيف ما كتشوفوا خصنا نديرها كامله في الكاس ديال الخلاط. غنضيف عليها البيض، من بعد غنضيف باقي المكونات. من بعد ما درت البيض في كاس ديال الخلاط، هنايا غنضيف كاس ونصف ديال السكر سنيده. انا عوض ديك كاس ونصف ما درتهاش كامله، درت غير كاس وربع ديال السكر سنيده. تقدروا نتوما ديروا كاس ونص ولا تنقصوا الحلاوه بحالي. انا درت غير كاس وربع. راه ما كتجيكمش الكيكه ديالكم ما تجيش حلوه، بالعكس كتجي زوينه والحلاوه ديالها معتدله في هذيك الطيبه ديال الحامض، كتجي زوينه بزاف. من بعد ما طحنت الخليط مزيان لمده ديال 5 ديال الدقائق وانا كنطحن الخليط، من بعد زدت عليه الزيت، زدت عليه ديك زيت المائده، وغنخلط 1 دقيقه. عاد غنفرغه في اناء، غنزيد عليه قشور ديال الحامضه، وهنايا عندي عصير ديال حامضه وحده. راه ما ذكرتوش في المقادير، كنعتذر راه نسيتو. المهم كنضيفوا داك العصير ديال الحامضه. من بعد كنضيفوا الدقيق على حساب الخليط. هنايا ضفت كاس، ضروري من غربل الدقيق باش يجيني الكيك ديالي مخفيف ومهوي من الداخل ديالو. وصدقوني هاد الكيك راه ما غاديش تندموا الا جربتوه، كيكون رائع بزاف، كيكون زوين بزاف، ما تشبعوش منه هاد الكيك. كنتمنى تجربوه. هنايا كنخلط حتى كندخل داك الكميه ديال الدقيق كامله في الخليط ديال الكيك. عاد غنزيد الخمارات. عندي هنايا 2 خمارات من فئه 8 غرام في كل وحده، يعني المجموع عندي 16 غرام ديال الخماره ديال الحلوى كنضيفها. الا كانت عندكم مكوره الخماره خصكم تغربلوها. انا عندي هنايا خماره جديده ما غربلتهاش. نضيف الخماره ونخلط
الا بان لكم في هذه المرحله الخليط ديالكم باقي خفيف كتزيدوه شويه ديال الدقيق. الا بان لكم متماسك صافي كتخليوه هكاك ما كتزيدوا والو. انا هنايا بان لي باقي خاصو شويه ديال الدقيق، غنزيد قياس ديال ملعقه ديال الدقيق، ملعقه كبيره ديال الدقيق. يعني هنايا هز ليا الخليط كاس وربع ديال الدقيق ولا كاس وملعقه كبيره ديال الدقيق الفورس اللي هز ليا الخليط ديال الكيك. من بعد غنخلط مزيان باش ندخل داك الدقيق في الخليط. من بعد كنخلط الخليط مزيان ونحاول نخبط به باش ندخل ليه الهواء باش يجيني هذا الكيك ديالي خفيف. المهم هذا الكيك راه كيجي زوين بزاف الخليط كيكون كريمي كيف ما كتشوفوا، الصوره راه موضحه كلشي. من بعد هنايا كناخذ السيركل ديال الكيك، داك الاطار دهنته بالزبده ورشيته بالدقيق وفرشت ليه الورقه ديال الزبده ولا ورق الطبخ. هنايا في الجوانب كيف ما كتشوفوا درت ليهم الدقيق حيت باش ما يخرجش ليا العجينه، داكشي علاش درت ليها الطريقه. من بعد غندخلو الفران اللي كيكون مشعول غير الاسفل فقط، كندخلو حتى كيطيب الطياب العادي ديال الكيك، كنشعل عليه الفوق حتى كيولي مذهب بهذا اللون الزوين اللي كيكون بحال هكا كيف ما كتشوفوا، كيكون صراحه زوين. من بعد هنايا غنوجد هنايا واحد كلاصاج اللي كيكون خفيف كيكون زوين لذيذ بزاف. هذا الكلاصاج هنايا عندي ملعقه كبيره ديال النيدو، غنزيد عليها واحد ربع كاس صغير ديال الماء، غنخلط مزيان حتى كنتحصل على الخليط يكون متجانس. كيف ما كتشوفوا خصني نخلط داك الخليط ديال النيدو كيكون شويه خاطر. عاد غنضيف عليه واحد بيرلي ولا جبن طري. هذا الكلاصاج كيكون لذيذ بزاف. كنضيفوا داك الجبن الطري وغنخلطو مزيان حتى كيتجانس. فقط هاد المكونات اللي درت، ولكن كنتحصلوا على كلاصاج لذيذ بزاف. غنحاول نخلط الخليط حتى كنتحصل على خليط متجانس. هنايا غنفرغه فوق من الكيك ديالي كيف ما كتشوفوا، هذه هي النتيجه ديالو. هنايا مخلط مزيان، غنحاول نسقي به الكيك ديالي من الفوق بهذه الطريقه. ملي نفرغ داك الكميه كامله ديال الكلاصاج فوق من الكيك، غادي نحاول نقادها بملعقه في الجوانب ديالو كيف ما كتشوفوا بهذه الطريقه. نحاول نوزعوه فوق من الكيك كامل فوق من الجوانب ديالو. هنايا كنحاول ندير على شكل دموع. هذا الكيك راه كيجي زوين بزاف، الشكل ديالو في المذاق ديالو كيجي راقي واقتصادي. من بعد كنزينوه باي حاجه متوفره عندكم في المنزل ديالكم. انا هذا هو التزيين اللي درت، وهذه هي النتيجه النهائيه ديال الكيك ديالنا، ديال الكيك ديال الحامض اللي تيكون خطير بكل ما للكلمه من معنى. تيكون زوين بزاف، نتمنى تجربوه وينال الاستحسان ديالكم. راه كيكون زوين لا شكلا ولا مذاقا. انا زوقته بشويه ديال الكركاع وقشور الحامض، ولكن راه كيكون لذيذ بزاف. وكيف ما عودتكم دائما هنايا قطعت معكم واحد القطعه باش تشوفوا كيفاش كيكون في الداخل ديالو. كيكون خفيف ومهوي في الداخل ديالو، كيكون بحال الشكل ديال الجينواز تماما. كنتمنى تجربوه وينال الاعجاب ديالكم.
وهذه هي وصفة ديال اليوم، وصفة الكيك بالحامض اللي كيكون رائع بزاف. كنتمنى تجربوه وينال الاعجاب ديالكم. وإلا كنتو كتزوروا القناة لاول مره تفعلوا الاشتراك وتفعلوا الجرس باش توصلوا بكل جديد ان شاء الله. وكنتمنى يعجبكم المحتوى ديال الفيديو والمحتوى ديال القناة. وبسلام عليكم حتى الفيديو المقبل ان شاء الله.